بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين كبرات أحواتي أحاتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبينا محمد عليه الصلاة والسلام أب حديث انتايلهم من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين رب العالمين نحاد بارئو خير انت دا أدليلو أبدينو فقه يقبرو إلهم أبدين مع أتي فلتتنا يدينا فقه دولو نعوك نفلتن بتز فلتنا يجيرنا هنسرحن كنمهار كل جزين إزي رب خير انت دا أدليل كاي رب العالمين نحاد بارئوس خير تدليلو يبلو النبي عليه الصلاة والسلام يفقهه في الدين أبدين فقه يهبو ولذلك الحمد لله ربي سبحانه وتعالى وفقنا ننويح كزي أبزي ناي فقه النري اللو زلنا أبزن أركان الإسلام كاب إقامة الصلاة جميركا كساب حج البيت زلو زي أبت أبواب ناي فقه ذكروا علماء زي فقه زدماني كل جزي بزو حدا حنت مسألة نافلتنان بعلمي أبتكبار كنوعل إزيتي ديننا دئزنا مالتيو كل جزء ديننا علميو فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك لربنا عز وجل فاعلم قدم تافلت أتيات متزي قدم تكبار مالتيو ولذلك إمام البخاري رحمة الله عليه كتابه كابتي يعني صحيح زخونه رسول عليه الصلاة والسلام زكبروز نبورون رسول عليه الصلاة والسلام زبلوز نبورون كل أكيبنا زلو كتاب مبارك دخونه صحيح البخاري له أبون تايلهم إمام البخاري رحمة الله عليه باب العلم قبل القول والعمل لهم علمي قدمي مزراب كان قدمي متكبار كان قديمو دمتس علمي لهم بدحريو يتكبار إذن النبي عليه الصلاة والسلام من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين لهم نحاد بارئ رب العالمين خير انت دا أدليلوس أبدينو فقه قبرو نايدين أفلت أربيه ويلهم مو كبرات أحوات ننويح كزيبت ناي صلاة الجماعة صلاة الجمعة مستزاربنا بدحريو بتمجر شاد بس احنا يرستي صلاة العيد ينيرو صلاة العيد أب قول وزيخا خمد سجد إلا عذر انت دقال له خوينو ويبرتع مايديو ويقل أقات أميتات كوينو أم مسكد أتسجد مبر كل جزي أب دقا وزيخا خمد سجد كم اوين كل التركع مخانو تن أقبابا ناي صلاة دماني توقتوين وقت ناي صلاة الضحى مخانو كم اوين زاعيد زياء كابتي ناي جمعة فليزة بلا أب جمعات كخونن كله قدم خطبة نسمع بدحريو نسجد أب عيدقن قدم نسجد دحريو دماني خطبة نسمع مالتيو كم اوين أبزا ناي صلاة العيد ركعتين كسجد كلخا أبتن قداموت دحر تكبيرة الإحرام تكبيرات اللواء 7 تكبيرات مع تكبيرة الإحرام يبلو علماء كم دماني 5 تكبيرات دماني أبتخل إتركع اللواء مالتيو الله أكبر ندابلكا تعظيمنا يا ربي كبرتنا يا ربي لعل كل مخانو رب سبحانه وتعالى كل أبيدو مخانو كل كابنا يا ربي نجر زعبي لن إذا صلاة زي أوين رب دعا ززاء رب الماني هو الأكبر هو العظيم تكبير عبي معنى زلو إمالتيو ولذلك كابزي أبتني أبواب نيفقه ذكروا كل زي ذكروا كم وين صحابة النبي صلى الله عليه وسلم النبي عليه الصلاة والسلام كميلهم يمدسوا نيرهم حتى تأيدهم كميلهم ينقساقسوا نيرهم أبتشاهد كقبر خلو إزاز أبعتي إيدهم النبي عليه الصلاة والسلام ينقساقسوا نيرهم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله كل خلو كونتات ناي رسول لك كم زحج نريهم زلنا غيرهم أقربهم لنا مالتهم أبتي صلاة العيد النبي عليه الصلاة والسلام أبتا قداميت ركعة سبح اسم ربك الأعلى يقرؤون روم أبتا خليت ركعة دماني هل أتاك حديث الغاشيات بلون يقرؤون روم زبل زخل زي صحابة النبي صلى الله عليه وسلم أما حلالي فوملنا حدا وين قافوا القرآن المجيد أبتا قداميت ركعة يقرؤوا كم زنبورو
ኣብታ ካልአይቲ ድማኒ اقتربت الساعة وانشق القمر ትብል ድማኒ ይቀርኡ ከም ድነበሩ ሰሓበት ነቢ صلى الله عليه وسلم ኣመሓላሊፎምልና ሕጂ እውን ረቢ ወፊቁ الحمدلله እቲ ኩላ ግዜ እንሰግዶ ሰላት العيد ከም ፍቅህ ዳኣ ንመሃሮ ኣለና እምበር ከም ተግባር ግን ከምቲ ሱና ናይ ረሱል عليه الصلاة والسلام ገይሮም ኣኢማናትና የስግዱና ولله الحمد والمنة እዚ ኒዕማ እዚ ከምታ ንረሱል ዝረኣኻዮም ከምታ ናይ ረሱል ዝሰገድዋ ከምኡ ክትሰግድ ከለኻ هذا فضل عظيم ولذلك ተም ቀዳሞት ዝነበሩ እዚ ፍቅህ እዚ ኣብ መሳጊድ ይዕልምዎ እቲ ሰብ ክመጽእ እንከሎ እታ ሰላት ናይ ዒድ ክሰግዳ እንከሎ لأنه ተዓሊምዋ ስለ ዝጸንሕ ክገብራ እንከሎ ብፍልጠት ይሰርሓሎ ማለት እዩ ከምኡ እውን ነቢ عليه الصلاة والسلام ابن عمر ዘመሓላለፍዎ እንታይ ይብል كان النبي صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر يصلون العيدين قبل الخطبة رأيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أبو بكر وعمر رضي الله عنهم እዚኣቶም ከም ዝሕጂ ንሰግዶ ዘለና ገባብ ከምዮም ዝሰግዱ ነይሮም ቅድም ሰላት ይሰግዱ ዳሕራይ ድማኒ ኹጥባ ይገብሩ ነይሮም ولله الحمد ድማኒ እቲ ሱና ናይ ረሱል ኣብ ተግባር ክትግብርዎ ከለዉ መሻይኽና ንዖም ተኸቲልና እውን ክንሰግድ ከልና هذا فضل عظيم يعني ረሱል ዝገበርዎ ኣብ ክልተ ግዜ ኣብ ዓመት ዒድ ክመጽእ እንከሎ ልክዕ ከምኡ ጌርካ ክትሰግድ ብፍልጠት እዚ እቲ ዝዓበየ ኒዕማ ማለት እዩ ከምኡ እውን እንታይ ይብሉ ዑለማ እዛ ሰላት العيد ምስ ጀማዓ ኮይንካ ኣትስገድ ንበይንኻ ኮይንካ ኣይስገድን እዩ ولذلك يبلو انت دا حالفاتو ان حدا سب تا صلاه العيد لا يسن زبل له قال علماء خلاص حالفات تا صلاه نحدا اسجدهم صنيحومخا تا صلاه غزيا اخيلو مالتيو قال دمان له علماء ولاوين قضاء وانت سجديا زبلو الله مالتيوم لكن على كل ابزي ناي صلاه العيد زي مس جماعه خوينكا جماعه خي حلفكاون ጥንቃቄ ክትገብር ኣለካ ማለት እዩ طبعا كابت سنن يوم العيد دلو يسن أن تؤدى صلاة العيد في مكان بارز واسع أو قول سفيح دخونه قول أبو وزيخ سجد أزي السنة النبي عليه الصلاة والسلام تنزبلت على مساجد ناي مكان ناي مدينة مسجد الأقصى اللوا مدينة النبي عليه الصلاة والسلام مسجدي هذا تعدل ب1000 صلاة له أبتا مسجد ناي رسول كيدكا تسجدا ركعتين كم أبكالي مساجد تسجدون أبقى تسجدا تخلت ركعة كندي شح صلاتيا أما كادماني كندي 100 شح صلاة تخون الكمالتيو يوم العيد كون كله جن كله النبي عليه الصلاة والسلام عم مدينة كله كابتا مسجدهم وتيوم أب سفح دبل قول مسلا نيروم أبو خيدهم يوم تسجدون نيروم وهذا هو السنة مالتيو طبعا كابتي سنن علماء ذكروا أمني فقه مالتي ويسن تقديم صلاة الأضحى وتأخير صلاة الفطر بلو طبعا وقته أبتي وقتنا صلاة الضحى كم تنسوق دخل لك زي مالتي لكن أضحى خون كله قرب أقدم كتب له أبتي أول وقتات سجد من تن أضحية سبحاريدو كابو من تقبلع كمو دماني عيد الفطر دما أفتيرو سلا دما تسب دماني عدل نخركب دماني قرب أدونجي تبلا دماني إلهم يذكروا مالتيهم وأن يأكل قبل الخروج لصلاة الفطر صلاة عيد الفطر انت أخوينو تزبلت قال تمري بليعك اختوتسن كل خمالتيو كوموين أب عيد الأضحى خون كله كي بلعك تخيد موني يوم النحر سلازخونه كابت حردو زحارت كاي بقعديو كابتديو تنتر حارزا كابو ختف بلعن كل خادماني زبلت مالتيو ويسنو التبكير في الخروج لصلاة العيد صلاة العيد قلطيفكا ختدالو قلطيفكا ختكيد ازي اتكابت سنة زخونه مالتيو مخنياتو قدم الكاون تداخيد كاون مستي امام ابتطقون كتركب سلتخل صلاة العيد مقددام ادلاي مالتيو ويسن ان يتجمل المسلم عيد كون كله تزبلت خدان كاتكدن كمون كتحصب يغتسل ويلبس أحسن الثياب تازبلت أتزلات كخدان تخدن ويتطيب جناح تكبر زخول زي كابتي سناتات نيوم العيديو كمون كمتي كل جزء تم علماء مشايخنا خطبة زقبرو مالتيو عام زخونه
ናይ ሰደቀት الفطر ደዘኻኸር ድዩ ከምኡ ድማኒ ናይ ኡድሕያ ፈድል ዘዘኻኸር ድዩ ከምኡ ተክቢር ድግበረሉ እዩ ولذلك ربنا عز وجل اب سوره البقره دحرتا ناي ايه الصيام دحري صيام رمضان سلتمصتا ناي عيد الفطر ولتكملوا العده ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون الى ربنا عز وجل تكبير زغبرلو كساب نمسجد كتكيد كلخا كمون كساب خطبه دجمر تكبير እንዳገበርካ ትጽንሕ ማለት እዩ تكبير كمت النبي عليه الصلاة والسلام صحابة النبي عليه الصلاة والسلام زم حلالف لنا بزح قال له الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد زبل كمون كالي أقبابين كاب النبي عليه الصلاة والسلام زم حلالف له مالتيو أبعيد كون كله يعني تهني أخذ تقبر زيارة أخذ تقبر كمون تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال دابلكا زياران نحقوس معالتن غيركا يختوعل ازي كابتي فتو زخوني أعمال نا يوم العيديو مبار كبرات حوات صلاة الجماعة دسكودلو يو معالت حمشت جيزين كم ادمان عيد الفطر كم نا صلاة الجمعة أقبابون كمي مخانون أبز حلفن أبز حج خنقول تسعود حنان بزي نزازوما مالتيو بدحريو كابتن مس جماعة خوين كاد سجدا كومو دماني دعاء بزح زغبرلا صلاة الجماعة وين بجماعة سجد دماني حنتلاتنا نسا دماني صلاة الاستسقاء تبهال مالتيو صلاة الاستسقاء انتي مالتيو انت داب حدا بتزلخايو بوتا ماي غزيو دونغيو ماي كهرم حارستاي كحارس كم وين ماي نيربي بزح خيرن بركان سلازلو كابتجزي انت دا دونغيو استسقاء صلاة الاستسقاء زبهال جماعة خوين كاد سجدالنا مالتيو الاستسقاء هو طلب السقيا من الله تعالى عند حاجة العباد إليه أبتي ما يدسانلو غزي استسقاء تسجد استسقاء مالت طلب كاب رب سبحانه وتعالى يا رب حبنا زبلي الاستسقاء على صفة مخصوصة فلي زخونه أقباب ناي صلاة له وذلك إذا أجدبت الأرض مريت انت الآن يقيسو وقحت المطر ما انت الآن تسائنو لأنه لا يسقي ولا ينزل الغيث إلا الله وحده كل رزق كل خير أب إيد ربي إيدلو كابت زعابي رزق دما مايو ما يبزي سأنلو جزي دماني كل جزي دعاء تقبرن نربخ لمنن على مالتيو صلاة الجماعة صلاة الاستسقاء حكم صلاة الاستسقاء أنها سنة مؤكدة إذا استسقاء وتإخاء ركعتين سجدك نربت لمنلو دعاء تقبرلو إذا السنة مؤكدة رسول عليه الصلاة والسلام كم وين بدحر النبي عليه الصلاة والسلام ما يأبزدون قيلو جزي دسجدوا زنبورو صلاة الاستسقاء بحال مالتيو ولذلك عبد الله بن زيد تايبل خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم يستسقي فتوجه إلى القبلة النبي عليه الصلاة والسلام ما يمسدون قيوم وتيوم النبي عليه الصلاة والسلام فتوجه إلى القبلة ناب قبلة قصهم جيرم يدعو دعاء جيرم مالتهم وحول رداءه اتخدانهم دماني ويترداء تنزلهم دماني قلبيتهم تخدينهم وصلى ركعتين كلتا ركعون سجدهم جهر فيهما بالقراءة قراءة جهرية ام دماني قريئهم كم تناي فجري ناي مغرب ناي العشاء إمام كقرر كله نسمعه كم دماني عاولهم النبي عليه الصلاة والسلام إذا صلاة الاستسقاء سجدهم ما مالتهم طبعا مخنياته خم تزبلنايو القحط مالتي ما يبدو سأنا اللوجيزي انحباس المطر لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يفعلها النبي عليه الصلاة والسلام إزي قدايزي يفتسمون يروم صلاة الاستسقاء وين ما يون انت لا تسائنون راح بصلاة الاستسقاء وين ديكونا أبت جمعة كونن كلون إمامون دعاء يقبر مالتيو ولذلك أبكي رسول صلى الله عليه وسلم
ሓደ እዋን ኹጥባ እንዳገበሩ ከለው ሓደ ካብ ሃገረሰብ ድመጽዩ ያ ረሱላላህ ኢልዎም ማይ ተሳኢኑ ጥሪትና ጽምኣት ጥራሕ ኮይነን ከምኡውን ንዘርኦ ድማኒ ሲኢና ማይ ረቢ ኽበና ዱዓ ግበሩልና ምስ በሎም النبي عليه الصلاة والسلام إدوم حفا بلوم اللهم أغيثنا مسبولو حنسا بايصنحن مريت كلا مالت نقيصو زنبره دبنا تساينو زنبره رسول دعاء دا غبرو خلو كله دبنا تاكيبو متيو ماي برتع ماي حريمو تي مسجدنا رسول عليه الصلاة والسلام بقربن بعصاون دتسرحس لزنبره جنا خطبة النبي عليه الصلاة والسلام دعاء دا غبرو خلو ماي حريمو كاب جحمن هي رسولين ماي كنت تبرئنا يبلو كوادا صلاة مسجدنا صلاة الجمعة تنسجدلو زنبرنا كله ጭቃ ኮይኑ ይብሉ ማለት እዮም አቡ خلو ماي حريمو بدحريو ماي برتو حريمو عبد مص زلو سومن دماني اتسبايدي ወይ ካሊ መጪ ያ ረሱላህ ይብሎም ማይ በርቲዑና ምእታውን መውጻእን ሲኢና ኢሉ نرسول عليه الصلاة والسلام خطبان دا غبر خلو مستزاربهم النبي عليه الصلاة والسلام اللهم حوالينا لا علينا في الآكام والجبال لهم يا رب أبانا زي كوني أبت خبابينا أبت مزرعت زلون أبت قبوتاتن نابو قوص قبرلنا مسولو دما النار أنا يخلينا دما نفنتتيلو دما سومن ملو ماي مؤتاون موتان كليونا زنبره دماني هدئ زبل ماي رخيبنا يبلو مالتهم إذن صلاة الاستسقاء جماعة خوينكا وجئخا كلتا ركعة سجدكا دعاء تقبروا له ويوين بجمعة دماني إمام دماني إدون حفها بيلو كم ترسل عليه الصلاة والسلام إدوم حفها بيلوم استسقاء تقبرون دعاء تقبر مالتيو لأنه كل نقرات أبئد ربي إزلو وربنا عز وجل يرزق وينزل المطر نسي دماني ما يذهب مالتيو طبعا صلاة الاستسقاء انت داك تسجد انت دا اخوين كماي انت دا تساينو بتي حبريتا تي امام زهبك مالتي صباح كنسجدينا صلاة الاستسقاء انت دا تباهلو ابتا كم تزبلت ايبلو كمتي ناي صلاة العيد اب قلقل وصيحات تسجد كاون دحاشي مالتي وي ونا مسجد تخوين كاون ركعتين النبي عليه الصلاة والسلام يسجدوا نيرم صلاة الجماعة خوينهم بدحريو دماني لكا كمناي عيديا قدم ركعتين يسجدوا بدحريو دماني خطبة يقبروا كم جمعات دي كونت كمناي صلاة العيديا قدم يسجد ركعتين بدحريو دماني خطبة يقبروا بدحريو دما دعاء يقبروا نيروم وتسلى ركعتين ويجهر بالقراءة فيهما كصلاة العيد كم زناي صلاة العيد كمو عاويل كجهريا يزقرأ مالتي وتكون قبل الخطبة كم تزبلنا قدم خطبة دماني تاركعتين تسجد مالتي وكذلك بلو في عدد التكبيرات وما يقرأ فيها لك كم نايعدون تتكبيراتون كم يخايد كحفت بالشوعات زي تكبيرات اللواون يبلو مالتيهم ولذلك كمتي النبي عليه الصلاة والسلام ركعتين سجدهم بدحريون تنصلهم ويون جاكيت ترى تخدين كان يركاون قلبيت كاتخدنو هذا تفاؤل يبلو رب العالمين سي تزلنا يكونتات كغير لنا إلكا كم تغيير مالتيو ودعاء تبزح له مالتيو إذا أراد الإمام الخروج لها وعظ الناس إمامين أبتجزيتي خطبة زقبرو دماني وعز دهبو توبان خبلو دك سباتن كابتي مزالم انتدعى له خوينو دعم مزأسب انتدعى له خوينو زي قبود وسدو انتدعى له خوينو كتملس لك كل جزي بسبب الذنوب والمعاصي ذنبن كومو دما وانجلاتن انتدعى بزيحو دما رب العالمين اتبركا يقدلو مالتو انتدعى عادل له خوينو عامت انت دا قديفو سب ننحد حدو انت دا كالرحام دماني جميرو دما رب العالمين يرحمك كمتي زبولو ارحمو من في الارض يرحمكم من في السماء اب مريز زلو كل انت دا رهي انت دا غيرو كدناغص رحمك غبر انت دا جميرو رب العالمين دماني يرحمك مالتي يرحمو من في الارض يرحمكم من في السماء اب مريز زلو رحمكم انت اب سماي زلو دماني كرحمكم اذن ابت خطباون از قدايزي كزخاخرولو زلوهم يو انت يبلو انت دا
እቲ ኢማም ነዚ ጉዳይ እዚ ምስ ዝኻኸሮምን ሰደቃውን ተደኣ ጌርካ ነቶም ዱዓፋ ነቶም ሽጉራት ዘለውን ንዓቶም ተደኣ ረዲእካ እውን እዚ እውን ካብቲ ድበለፅ ማለት እዩ ወረቡና ዐዘ ወጀል ናብ ቁርአን እንታይ ኢሉ ወለው አነ አህለ ልቁራ አመኑ ወተቀው ለው እቶም ህዝብታት ኣብዚ ዘለዎ ቦታን ኣብ ዘለዎ ዓድታትን ዘለው ወለው አነ አህለ ልቁራ አመኑ برب آمينهم توحيد حيزهم كابشر كري حقهم واتقوا كم دماني تقوى ناي رب ترأجيرهم فرح رب ترأجيرهم لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض بسماء بركان خفت لهم ما يمتزي بمريز زبوق دماني رب العالمين يحلوا لك ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون لكن زنبتات مسبزحوا ظلم مسكبروا أبشركم مسودقوا جن رب العالمين دماني فأخذناهم يلو تبركاناتو دماني ربي يحزو مالتي إذن كل جزء تي رحمة رب نخورد ما يكتركب رهوة كتركب سلام كتركب ننحد حدك رحمة يدلي مالتي ولذلك أبزي جزيزي صلاة الاستسقاء كتسجدن كلخان أبو ختوت كلخاون يعني تحتنا تقبر يا ربي لك دلاي مخانكا تصقم مخانكا وين نرب سبحانه وتعالى تقلت لي ولذلك انت يبلو ابن عباس خرج النبي صلى الله عليه وسلم للاستسقاء متذللا متواضعا متخشعا متضرعا النبي عليه الصلاة والسلام ناب صلاة الاستسقاء خدو كله يعني تحتنا جيروم تواضع جيروم كم دمان تضرع يا رب ندابولنا بربي بتعم هرفان دلو دعاء ناقبوريهم صلاة الاستسقاء فتسمهم يبل مالتهم إذن صلاة الاستسقاء زي تحت النازل ليو يا ربي كان ربي تلمنا له مالتيو طبعا انت يبلو إذا صلاة الاستسقاء خطبة زقبرون تدع خطبة غيرو كلتا خطبة هذا يكون حنت خطبة وين يقبر كم صلاة الجمعة خطبتين اللوائلنا خطبة غيرو حنساب كوفيبل بدحري دماني تس إذا أجنا أبو خلخا حنت خطبة تدع غيرو لاوين السيو التسنة مالتيو كموين دعاء اللهم أغيثنا تبل مالتيو اللهم أسقنا غيثا مغيثا مريئا مريعا عاجلا غير آجل نافعا غير ضار يبلو نيروم يا رب زتأكم زخونة زي قد زخونة أحيانا برتع ما يمتعون زرأتخا زبرسلون زعنولون برتع ما يوين سلزلو يا رب تما يكتبنا خلخاوين نافع دخونة تقام زخونة غير الضار قدات زي سعب زخونة إلكا دعاء تكبر مالتيو كموين اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء نحنا سؤونات نسخاقن كله بإتكا زخونة غني أنت الغني تبل أنزل علينا الغيث تماي حابلنا إخا واجعل ما أنزلت لنا قوة وبلاغا إلى حين تهبنا دمانين عنا حيل دهبنان كومو دماني عدل زهبنان نخير نسرح له قبرلنا نلكا دعاتات التبزح له مالتيو طبعا إمام خطبة مسكبرة مسودقون ناب قبلا قوت خوينوين دويلوين دعاء تدأجرو توم سجدتوين كلاتهم إدوم العلومين يا ربي لومين دعاء قبرون زي كابتي فتوز خنا مالتيو قال علماءون انتايبلو نابزا صلاة الاستسقاء كتكيد كلخا قلعتنا نستن كله خيدو يا رب كبل صلاة الاستسقاء سجد ازوين كابت فتو زخونه يبلو مالتيوم كم وين انت دعا سبحان الله رب العالمين ادعوني استجب لكم يلو دعاء زغبر كايو ربي يقبل لك ربي يسمع الكايو دعاء كغبر خلو تم قداموت وين زركبنا لهم جينا صلاة الاستسقاء كبغوس خلوين رب العالمين ما يهبهم نيرو مالتهم إذن صلاة الاستسقاء كسجدن كلخا كتوصن كلخا ربي تلمنولون توادع انت اجركا ربي كله اي سانو ناب ايدو زليو اذا اغاطاميتات كركبون كله اتي سنة فليطنا صنيحنا بوغيرنا نربي كلمنو ربي يوفقنا ونسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يوفقنا لما فيه الخير والصلاح وصلى الله وسلم على نبينا محمد